السلام الله عليكم. معكم حسام سمير بتاع ديزاين. في فيديو النهارده هشرح لك ازاي ان انت تصمم الستيكر الخاص بالمنتجات، سواء المنتجات دي بطرمانات او سواء علب زجاجيه بتاعت عصير، وهوريك ازاي ان انت تطلع ستيكر مفيهوش اي مشاكل بالكواليتي العالي اللي امامك على الشاشه ديت، فيه كل التفاصيل دي، والاهم ان هو ما يبقاش فيه مشكله عند الطباعه. هنصممه مع بعض خطوه بخطوه على برنامج الادوبي الستريتور، واعرفك ازاي ان انت تاخد مقاساتك بشكل سليم، بحيث ان انت لما تيجي تطبع الستيكر يركب عندك سواء على البطرمانات الشوكولاتة، سواء على العصاير او اي منتج انت حابب ان انت تحط له ستيكر. زي ما اتفقنا الستيكر في منه نوعين، في ستيكر بيجي الجزء الامامي ثم ان يبقى فيه فراغ في المنطقة دي كده، وبعد كده العميل بيرجع يحط ستيكر تاني، او ان في استيكرات بتيجي بشكل دائري من البداية للنهاية، بحيث ان هي بتبقى متصلة كحلقة واحدة. فبالتالي هعرفك ازاي ان انت تصمم كل الانواع ديت وان انت تطلعها بدون اي مشكلة. ولكن في عاملين مهمين جدا ان انا اعرفهم لك قبل ما نبتدي الجزء العملي بتاع حلقة النهاردة. رقم واحد، ازاي تاخد المقاسات بتاعة الستيكر بتاعك اللي انت هتصممه قبل ما تشتغل عليه. عندك حاجتين، اما انك هتبقى واخد المقاسات بتاعتك من العميل اللي عندك وهو بيبقى عارف العبوة بتاعتك اللي انت هتشتغلها مقاسها كام في كام فبيقولهولك، وتبتدي تدخل المقاسات زي ما هنشوف مع بعض، او انك بتحتاج حاجة اسمها مسطرة ورقية. المسطرة الورقية دي بتتباع في المكتبات. بتبتدي ان انت تجيب المسطرة الورقية دي، هي شبه المسطرة اللي بتكون عند بتوع الخياطة او الترزي، بتيجي تلف زي القماش كده على دائر ما يدور العبوة، وبتبتدي لحد ما توصل ان انت تقفل الحلقة بتاعت المسطرة، ثم ان انت بيبقى معاك المقاس بتاعك. طيب لو انت ما معكش المسطرة والعميل كمان ما عندهوش المقاس، تعمل ايه في حالة زي دي؟ برضو في حل تاني، وهو ان انت تجيب قطعة خيط وتبتدي تلف حوالين المنتج اللي عندك لحد ما قطعتين الخيط يتصلوا ببعض. بعد كده تبتدي تقص بعد الاتصال الخيط وتحطه على مسطرة عادية، وتبتدي ان انت تاخد مقاساتك. بالتالي في طرق كتير ان انت تاخد المقاسات زي ما وضحتها لك. وكده يبقى انا شرحت لك الجزء النظري بشكل سريع جدا. فانزل اخبط اللايك المتين من دلوقتي، الحلقة دي ما تفوتكش هتعجبك. كمان ما تنساش ان انا سرقت منتجات البيت، واكيد ابن اختي بيدور على البطرمان ده دلوقتي. فبالتالي خلينا نبتدي على البي سي ونتوجه الى الكمبيوتر ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول خطوة هنروح نفتح برنامج الادوبي الستريتور بتاعنا، وهنبتدي ان احنا ندخل مقاسات الستيكر اللي احنا عايزين نعمله للبطرمان او العبوة اللي عندنا. وليكن انا هعمل العرض 28، الارتفاع 7.5، وهنختار الوحدة سنتيمتر. في البلد هنختار 0.3، واكيد الكالر مود هيبقى CMY كالر الخاص بالوان الطباعة. ثم ان احنا هندوس كرييت، فهيبتدي يفتح لك نافذة العمل عندك بالشكل ده وهو المطلوب. بعد كده هنبتدي ان احنا نصمم الخلفية الباك جراوند الاساسية اللي هيقوم عليها الديزاين. طيب هنعمل كده ازاي؟ بحيث ان احنا اول حاجة هنروح لأداة الرسم بتاعتنا، رسم المستطيل ريكتانجل تول، وهندوس عليها كليك. بعد كده هنبتدي ان احنا نرسم مستطيل بحجم الشاشة بتاعتنا من اول خطوط البلاد لحد نهاية خطوط البلاد بالشكل ده. بحيث لاحظ احنا ابتدينا من اول حدود البلاد من الخارج او الهامش من الخارج، لان في ناس بتيجي ترسم على حدود نافذة الديزاين بتاع الشغل، فلما بتيجي تطبع ويجي الستيكر يلف حوالين البطرمان بيكون في مشكلة. فبالتالي احنا هنبتدي ننزل المستطيل بالشكل ده. بعد كده هنبتدي نعمل عليه تأثير جريدينت تول، او هنعمل فيه لون متدرج، بمعنى ان احنا هنيجي على اليمين وهنختار اداة الجريدينت تول من هنا، ثم ان احنا هنبتدي
ان احنا نيجي ندوس كليك بحيث ان هو ينزل لك الجريدينت تول بتاعك بالشكل ده. ثم ان انت هتبتدي بقى تختار الالوان اللي انت عايز ان انت تشتغل بيها، اصفر، احمر، ايا كان. وليكن مثلا انا هشتغل باللون دوت، بحيث ان انا هختار اللون الاحمر دوت، ومن الاتجاه التاني هختار اللون الابيض. عندك بقى البوينت او النقطة دي في المنتصف، كلما هنجيبها ناحية اليمين لاحظ ايه اللي هيحصل، الاضاءة البيضاء اللي في منتصف الديزاين هتزيد معاك، وكلما جيت ناحية الشمال هتلاحظ ان الاضاءة قلت. فاحنا بالتالي هنبتدي نحركها في حدود 59 بحيث ان دي الاضاءة اللي احنا هنكون حصلنا عليها. بعد كده هنبتدي نعمل ايه؟ هنبتدي ان احنا نوزع العناصر بتاعتنا. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت دلوقتي هيبقى عندك العميل مديلك بعض البيانات او بعض المعلومات الخاصة بالمنتج، زي المكونات، زي تاريخ الصلاحية والانتاج، الباركود، شعار المنتج بالتأكيد، ولو هو بيحط ستوك او جملة شهيرة خاصة بالمنتج بتاعه وهكذا. فبالتالي انا هسيب لكم في اول تعليم مثبت الماتيريال اللي انا هستخدمها، بحيث لو حد حب يطبق معايا الدرس يقدر يطبق. فبالتالي هتوجه ان انا اروح لقائمة فايل وابتدي ان انا اعمل اوبن. هتلاقي عندك انت الماتيريال دي انا سايبها لك. فبالتالي هنيجي اول حاجة للشعار المنتج اللي احنا هنشتغله. في الحالة بتاعتنا هنعمل عن الميكستيلا زي ما شفنا في بداية الفيديو. فهنبتدي ان احنا نسحب الماتيريال بتاعنا كده لنافذة العمل، ثم خلاص النافذة دي هنقفلها مش عايزينها. هيصبح عندك الشعار بتاع العميل او المنتج بالشكل ده. هتبتدي ان انت تدوس شيفت والت في الكيبورد، وهنبتدي ان احنا نصغر الشعار حاجة بسيطة بالمنظر ده، بحيث ان احنا هنبتدي بعد كده نسنتره في نص الديزاين، يعني هنسيبه في المنتصف السنتر. وهنبتدي بالاسهم بتاعت الكيبورد فوق وتحت نحرك لفوق حاجة بسيطة بالمنظر ده كده، وهو المطلوب. بعد كده هنبتدي ان احنا نكمل الديزاين بتاعنا. فهنبتدي نروح ندوس فايل ونختار اوبن، ونجيب تاني ماتيريال معانا، وهو في الحالة دي منتج الشوكولاتة او الشيب اللي بيعبر عن الشوكولاتة. وهنبتدي ان احنا نسحبه كمان مرة لنافذة العمل او التصميم بتاعتنا، ونقفل النافذة اللي فوق خلاص مش عايزينها، ونعمل زوم اوت او نصغر حبة حلوين النافذة. وهنبتدي بقى ان احنا نصغر الماتيريال بتاعتنا دي من اي زاوية من الزاوية الاربعة، شيفت زائد الت، ونبتدي ان احنا نصغر الماتيريال بتاعنا بالمنظر ده، بحيث ان احنا هنبتدي نسحبه هنا كده. ممكن نعمل له هنا عملية دوران او روتيشن خفيف، وممكن نصغره حبة حلوين كمان، ونبتدي بقى بالاسهم نحركه للمكان اللي احنا عايزينه. وليكن كده عظيم جدا. ممكن ننزله حاجة بسيطة ونحركه سنة. بعد كده هنبدأ نجيب كمان ماتيريال، بحيث ان شكل الديزاين بتاع الستيكر ده كل مدى بيبتدي يظهر معانا. فهنروح ندوس فايل وهنختار اوبن. بعد كده هنجيب تاني ماتيريال معانا، وهو الطرطشة بتاعت الشوكولاتة، وهنبتدي ان احنا نسحبها الى نافذة الديزاين بتاعتنا. هتنزل عندك بالشكل ده، وهنقفل خلاص النافذة دي. وبنفس الكيفية هندوس شيفت والت، وهنبتدي من اي زاوية من الاربعة ان احنا نصغر. ليه انا بقولك دوس شيفت والت؟ عشان الماتيريال اللي عندك ما تبكسلش او تمط منك، يعني يحصل لها مشكلة. فبالتالي هنصغر الماتيريال بالحجم ده. وبعد كده هنيجي نعمل له دوران، يعني هنيجي من الزاوية اللي في المنتصف دي واحنا محددين العنصر، وهنبتدي ندوس شيفت ونعمل التفاف، بحيث ان هنخليه بالزاوية الافقية ديت. بعد كده هنبتدي ان احنا نصغره حبة صغيرين بالمنظر ده، وهنبتدي نسحبه في اعلى منطقة الشاشة من هنا كده. لاحظ حاجة، انا لما جيت عملت تأثير زي دوت او عنصر زي دوت نزلته من فوق لتحت. ليه من فوق لتحت؟ لان الجزء اللي فوق مش هيلف للجزء اللي تحت، ولكن لو انا حاطط هنا
بالكيفية دي، مثلا الشوكولاتة او عنصر الشوكولاتة في المنطقة دي كده، الماتيريال اللي من هنا اللي هي المنطقة اللي من هنا دي كده، الحتة دي لما تيجي تتقفل على البطرمان او العبوة بشكل دائري، المفروض ان الجزء ده هيتصل مع الجزء ده. فلو في مشكلة في الاتصال هتلاحظ ان الجزئية دي مش مندمجة عند القفل مع الجزئية دي. فبالتالي انا بحاول ان انا اخلي التأثيرات او الشغل بتاعي يبقى فوق وتحت، ولكن في الاجناب بفضل دايما في الاجناب ان هما يبقوا نفس اللون اللي احنا شغالين بيه، يعني مجرد الخلفية اللي واخدة نفس اللون من هنا هي واخدة نفس درجة اللون من هنا، فلما تيجي تقفل على بعضها مش هيبقى فيها مشكلة. اتمنى يكون الفكرة واصلة لك. بعد كده بقى هنبتدي ان احنا نكتب التكست بتاعنا. طبعا البيانات دي انت بتبقى واخدها من العميل او الكلاين اللي عندك، ولكن خليني انا اوريك برضو بشكل عملي بحيث انت تطبق معايا الدرس وتفهم بشكل افضل. فبالتالي هنبتدي ان احنا نروح لأداة التكست، اختصارها في الكيبورد حرف التي عشان نكتب بيها، او تايب تول، وهنبتدي ان احنا نيجي ندوس كليك في اي منطقة عايزين نكتب فيها. وليكن مثلا انا محضر الجملة الاتية بشكل مسبق، وليكن هنقول ان شوكولاتة ميكستيلا قد تدخل القلب. فبالتالي ده الشعار بتاع المنتج اللي احنا هنحط، طبعا كل عميل والجملة اللي هو بيحب يكتبها، ولكن انا مثلا هبتدي اكتب الجملة دي بالشكل ده، وهبتدي ان انا اطلع التكست بتاعي في المنتصف بحيث ان انا اسنطره في منتصف الديزاين بالظبط زيه زي الشعار. وممكن كمان ان انا اخد الشعار والشوكولاتة ابتدي اعلى بيهم حاجة بسيطة بالاسهم بحيث ان انا اعمل تناسق في الديزاين او التصميم بتاعي وانا شغال. لاحظ كمان ان انا هنا لما جيت كتبت الجملة دي حاولت ان انا اختار فونت واضح وشكله جمالي ماشي مع الديزاين، واخترت اللون الجملة باللون البني بحيث ان هو يعبر عن الشوكولاتة او يعمل ماتش كولر للالوان، اندماج للالوان افضل. بعد كده هنبتدي بقى ان احنا نكمل بيانات المنتج دوت، بحيث ان احنا هنروح لأداة الكتابة مرة تانية، وهنيجي نبتدي نكتب الجملة التالية. وليكن برضو انا محضر الجملة دي عشان وقتكم، فهبتدي ان انا اكتب الجملة ديت. كل اللي عملته في الجملة دي ان انا جيت كتبت اسم المنتج شوكولاتة خام وخليتها باللون الاسود، وتحت منها كتبت البيانات بتاعتها بحيث ان وزن العبوة دي 180 جرام، المكونات كذا وكذا وكذا. فبالتالي فصلت ما بين الاتنين، دي معلومة اساسية هي شوكولاتة خام، ودي معلومة ثانوية اللي هي بيانات المنتج. وابتديت بقى ان انا انسق الكلام بحيث يعني انا لما جيت اكتب التكست كتبت الجملة ديت، ثم ان انا دوست انتر وبدأت اكتب الجملة التانية، ثم دوست انتر، وهكذا، بحيث ان الشكل التناسق اصبح معايا بالشكل ده. بعد كده هبتدي بقى ان انا اخد الجملة بتاعتي ديت انقلها للمكان الجديد اللي انا عايزها تكون فيه عند الديزاين او عند الطباعة، وهبتدي مثلا ان انا انقلها في المنطقة دي كده. ولكن عايزك تلاحظ حاجة، ايه هي؟ والحاجة دي مهم جدا ان انت تبقى عارفها، ان انت وانت بتكتب سواء في المنطقة دي الضرفة اليمين او في المنطقة دي اللي هي الضرفة الشمال، حاول دايما تخلي التكست بعيد عن حافة الديزاين 1 سنتي. طيب دي هتعملها ازاي؟ عندك حاجة من اتنين، اما انك هتجيب كنترول زائد حرف الار وتشد من مسطرة الجايد خط جايد كده ببعد 1 سنتي، وبعدين تبتدي تحدد الكلام بتاعك، او انك هتيجي عند اداة الريكتنجل او رسم المستطيل، هتبتدي تدوس كليك وهتيجي هنا تدخل في العرض 1 سنتي، والارتفاع اي حاجة مش مهم بالنسبة لنا الارتفاع، المهم ان العرض 1 سنتي، وتدوس اوكي. هيبتدي الماتيريال ينزل عندك مثلا باللون الاخضر زي كده. فبالتالي انا عندي هنا الارتفاع او العرض عفوا 1 سنتي، فهبتدي اسحبها هنا كده في نهاية الديزاين بحيث ان تبقى عند الحافة، عند الحافة بالظبط. وابتدي بقى اخلي التكست ده بعيد عن ال1 سنتي اللي هنا ده، يعني بعيد كده. فلما اجي
احذف المربع اللي باللون الاخضر اللي احنا عملناه دوت واللي هو بيمثل 1 سنتيمتر، واعمل له ديليت. هيبقى كده التكست بتاعي على بعد 1 سنتي من الحافة دي. طيب ليه انا بقول لك كده؟ بحيث ان الجزء ده لما يجي يلتف حوالين الزجاجة عشان يقابل الجزء ده يبقى فيه عملية اندماج او لزق بشكل صحيح، ما يبقاش فيه جزء من التكست بتاعك مفقود، اما انه مفقود عند لصق الستيكر او انه مفقود عند الطباعة. فبالتالي دي حاجة لازم تراعيها وانت شغال. بعد كده هتبتدي بقى ان انت تكمل بقية التكست بتاع المنتج دوت. وليكن مثلا انا هنا هاجي ادوس كنترول زائد حرف الفي، انا مجهزها مسبقا، وهبتدي مثلا ان انا اكتب بقية معلومات المنتج دوت. ان هو مميزات منتج ماكستيلا: استخدام اجود المكونات، يتم استخدام مكونات عالية الجودة في تصنيع منتجات ماكستيلا. واتكلمت شوية عن المذاق الغني، انها تتميز بمذاق غني ولذيذ وهكذا. طبعا المعلومات دي انت بتجيبها من العميل او الكلاين اللي عندك. وهتبتدي بقى تسحب التكست بتاعك في المنطقة الجديدة، وليكن مثلا انا هحطها في المنطقة دي كده بحيث ان يبقى الشكل جمالي. ولكن لاحظ ايه؟ لاحظ ان انا حطيت التكست الجديد على نفس المحاذاة اللي احنا ظبطناها في الجملة الاولى، واللي هي 1 سنتي بعد من هنا. فبالتالي الشيء ده عايزك تبقى واخد بالك منه ضروري جدا، لان دي حاجة هتفرق معاك جدا عند الطباعة. ممكن ان انت تسيبهم بالشكل دوت. بعد كده هتبتدي بقى ان احنا نكمل بقية العناصر بتاعتنا، بان احنا مثلا هنحط هنا الباركود بتاع المنتج دوت. فهبتدي ادوس فايل واختار اوبن، ثم ان انا هجيب ماتيريال الباركود بتاعي واللي هينزل عندك بالشكل ده. هتبتدي بقى ان انت تسحبه عندك في نافذة الديزاين. خلاص نقفل النافذة دي مش عايزينها. وبنفس الكيفية اللي احنا شغالين بيها هتعمل زوم اوت او تصغير للديزاين، وهتيجي عند زاوية من الاربعة تدوس شيفت والت وتبتدي تصغرهم حبة حلوين، بحيث ان احنا هنخلي الباركود في المنطقة دي كده من الديزاين بتاعنا. طبعا انت الباركود دوت بيبقى العميل مديهولك، او انك بتروح على جوجل، ومن خلال جوجل في مواقع كتير مشهورة تقدر من خلالها تولد الباركود دوت. كمان تقدر تولده عن طريق برنامج الانديزاين. لو عايزين نشرح لكم الحاجة دي في فيديو منفصل اكتبوا لي ده تحت في التعليقات. ليكن انا هنا هبتدي اخلي الباركود في الحجم دوت، وهبتدي ان انا اسحبه في المنطقة ديت، بحيث ان انا هتأكد ان هو على محاذاة التكست او الكتابة اللي عندي بالشكل ده. وممكن ابتدي ان انا انزله حبة حلوين كده، بحيث ان انا برضو شبه سبت بعد من الستيكر او الباركود ونهاية الستيكر بتاع 1 سنتي. ممكن اطلعه لفوق شوية. ليه؟ لان ممكن سكينة القطع اللي هي بتقطع عند الطباعة لو احنا مقربينه قوي يروح منه جزء، فيبقى الباركود بتاعك حصل فيه مشكلة. وليكن كده عظيم جدا. بعد كده هنبتدي ايه نعمل؟ ان احنا نكمل التصميم بتاع الستيكر دوت، بان احنا بقى نيجي نكتب العناصر اللي احنا عايزين نكتبها في المنتجات بتاعتنا هنا. فبالتالي هنجيب اداة التكست، اختصارها في الكيبورد حرف التي، وهنبتدي ان احنا نكتب التكست بتاعنا. انا هدوس كنترول زائد حرف الفي، انا مجهز مسبقا الكلام دوت. وهبتدي بقى مثلا ان انا اكتب نصائح للتخزين المنتج: احفظ المنتج في مكان بارد، ابتعد عن اشعة الشمس، لا تعرض المنتج لدرجات حرارة مرتفعة، وهكذا. طبعا المعلومات دي بتبقى واخدها زي ما اتفقنا من العميل بتاعك. بعد كده هبتدي بقى ان انا انقل التكست بتاعي في المنطقة دي كده، بحيث مثلا اخليها في الجزئية دي، وممكن بالاسهم يمين وشمال او فوق وتحت احرك بحيث ان انا اخلي التكست بتاعي في المنطقة دي كده. بعد كده هبتدي ان انا اروح لأداة الريكتنجل واختار اللون الابيض من فوق، وهنلغي الستروك، وهنبتدي ان احنا نرسم مستطيل عشوائي كده بالحجم دوت. هتلاقي في المستطيل دوت بوينت
داخلية، نقطة كده داخلية جوه البوينت، جوه المستطيل اللي احنا رسمناه دوت. لو جيت عند البوينت دي دوست كليك وسحبت لجوه، هتلاحظ ان هو بيبتدي يعمل لك عملية كيرف او انحناء في نهايات المستطيل، وهو المطلوب. فحصلنا على مستطيل ولكن ليه ابعاد فيها كيرف او فيها زاوية، بحيث ان احنا نحصل على شكل جمالي. ممكن بعد كده نسحب المستطيل دوت في المكان دوت كده، وممكن نسحب من فوق من مسطرة الجايد خط، بحيث ان احنا نتأكد ان المستطيل هيبقى ماشي على نفس المستوى بتاع الباركود. فبالتالي هنرجع من الناحية دي نخلي المستطيل في المنطقة دي كده فوق الخط على طول، بحيث ان احنا زي ما اتفقنا يبقى زيه على نفس مستوى الباركود. وممكن بعد كده التكست بتاع اللي احنا كتبناه ده نبتدي نحركه بالاسهم ونطلعه حاجة بسيطة. ممكن نخليه على نفس المحاذاة بتاعة المستطيل من هنا، بحيث ان كده الشكل عظيم جدا. وهنبتدي بعد كده ان احنا نكتب بقية التكست اللي في المنطقة دي. فهنبتدي ان احنا نروح لأداة التكست ونكتب الجملة الجديدة بتاعتنا. وليكن انا هنا هاجي ادوس كنترول زائد حرف الفي عشان اعمل نسخ للنص اللي انا حافظه مسبقا، وهبتدي ان انا اكتب الجملة ديت: معلومات عن صلاحية المنتج، شوكولاتة خام داكنة بتمثل 24 شهر من صلاحية الانتاج. وهبتدي ان انا اسحبها في الجزئية ديت كده، بحيث ان انا اخليها في الجزئية دي كده. ممكن اخليها في محاذاة التكست اللي احنا كتبناه هنا دوت. فهبتدي اسحبها لحد ما مسطرة الجايد تقول لي ان هي على نفس المحاذاة بتاعتنا بالشكل ده. يكون كده عظيم جدا. بعد كده ممكن نعمل ايه تاني؟ ممكن بقى نبتدي ان احنا نيجي عند المربع اللي احنا رسمناه دوت، نبتدي من النقطة او الزاوية اللي في النص ديت ان احنا نكبره حاجة بسيطة، بحيث ان احنا نكبره من هنا حاجة بسيطة ونكبره من هنا حاجة بسيطة، بحيث ان احنا نخليه في الشكل دوت، بحيث ان الجملة تبقى فيه هو او داخل المربع او المستطيل اللي احنا رسمناه. ممكن كمان ان احنا نصغر المستطيل ده من الزاوية ديت كده، بحيث ان احنا نقصره حاجة بسيطة ونصغره من هنا حاجة بسيطة جدا، بحيث ان هو يبقى في المنطقة دي كده. يكون كده عظيم جدا، بحيث ان احنا خلينا الشكل جمالي. وفي نفس الوقت عايزك تلاحظ حاجة، ان الباركود على نفس مستوى الاطار الابيض اللي احنا رسمناه. وليكن كده عظيم جدا. فاضل حاجة واحدة بس، هي ان احنا نتأكد ان كل شيء تمام، بحيث ان احنا هنبتدي نجيب اداة الريكتانجل تول وهندوس كليك، وهنكتب هنا العرض 1 سنتي زي ما اتفقنا، الارتفاع ما يهمناش. وهينزل عندك مربع بالشكل ده او مستطيل بالشكل دوت. المستطيل ده كل اللي هنعمله ان احنا خلينا نخليه باللون مثلا الاصفر او الاورنج، بحيث ان انت تبقى شايف دلوقتي ده بيمثل عرض 1 سنتي. كل اللي هنعمله ان احنا هنيجي هنا نجيبه عند الزاوية دي كده، ونتأكد ان مفيش اي تكست على بعد 1 سنتي من هنا. فبالتالي زي ما احنا شايفين كل التكست عندي هنا بعيد عن 1 سنتي. فخلاص هبتدي اعمل هنا ديليت، بحيث ان احنا كده اتأكدنا ان التكست اللي هنا على بعد 1 سنتي والتكست اللي من هنا على بعد 1 سنتي. اخر حاجة ممكن نعملها ايه هي ان احنا ممكن مثلا نمسك العنصر بتاع الشوكولاتة ده، نعمل له زوم شوية او تكبير حاجة بسيطة خالص لا تذكر، بحيث ان احنا نبرزه اكتر ونملى بيه الشاشة او الفراغ اللي في منتصف السنتر ديزاين، بحيث ان دي بتبقى واجهة المنتج بتاعنا او البطرمان عند التغليف. وليكن كده عظيم جدا. انا كده اكتفيت بالشيء دوت. فانت بقى تبتدي ان انت تحط البيانات بتاعتك، وبعد ما تخلص طبعا هتحفظه فايل، تختار سيف از وهتحفظه نسخة
AI اللي هي بتاعت ادوبي الستريتور، وبالتاكيد هتحفظوا نسخه PDF بحيث ان انت توديه على المطبعه ويتبع بدون اي. وبكده يبقى فيديو النهارده انتهى، واللي من خلاله اتعرفنا ازاي ان احنا نعمل ملصقات المنتجات او ستيكر المنتجات، وشوفنا ده بالتفصيل مع بعض من خلال برنامج الادوبي الستريتور. فبالتالي اتمنى ان انت تكون طالع مستفيد وان الدرس ده يكون اضاف لك. بالتاكيد مش محتاج ان انا انوه ان اي ماتيريال انا استخدمتها النهارده هتلاقيها في اول تعليق مثبت زي ما عودتكم، بحيث ان لو حد حابب ان هو يطبق معايا الدرس بشكل عملي ويشارك التطبيق ده على جروب الفيسبوك الخاص بالقناه كمان يقدر يعمل ده معانا. ولو عندك اي استفسار او اقتراح سيبهولي تحت في التعليقات، انا بتابع تعليقاتكم وهي بتكون مرجع مفيد بالنسبه لي وبتسعدني. كمان لو انت حابب بقى تدعمني وتدعم الفيديو ده، يا ريت تدوس تحت لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس ده لو حابب تشوفني مره تانية، لان ده بيسعدني جدا وبيدعمني جدا ان انا انشر محتوى تاني وبيرفع من روحي المعنويه. فبالتالي انا بتعب في المحتوى بتاعي، اتمنى كمان ان انت تدعمني بانك تدوس تحت لايك على الفيديو دوت. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.